كيفاش كيدوز النهار هنايا ما بين تقضيه، ما بين جري عليا نجري عليك. انا هنايا كنطيب اكثرية الوقت كنطيب، يعني راكم عارفين خصني دائما نخرج نتقطع، ناخذ الخضرة، كندير الطياب المغربي 100%، الطويجنات، الحريره، اي حاجة تشهيتها كنديرها، ما كنخلي راسي محروم حتى شي حاجة، حيت عندنا الماكلة ديال الزنقة كضر بزاف. وهي مرة مرة كنخرجوا ناكلوا برا، ولكن ماشي دائما. يعني حنا المغاربة مولفين الاكل الصحي وديال الدار، وكتاكلو انت مرتاح ومهني. غنمشيو دابا لكاسكو ناخذ شي حوايج خاصيني، ماشي بزاف حيت عاد تقضيت، ولكن بقاو شي حوايج خاصيني، ونمشيو لسامس كلوب حتى هو ونوريكم كي دايرة الامور هنايا، وان شاء الله يكون خير. صافي حنايا وصلنا لكاسكو، حنا دابا في الدخلة ديالو. صافي وهاد ال store هذا يعني خصك تكون عندك la carte عاد تدخلي، دايرين في الباب وحدين واقفين، كتسكاني ديك la carte ديالك وكتخرج لهم التصويره ديالك، يعني الا ما كانتش la carte ديالك ما يخليوكش تدخلي. صافي داكشي نيت اللي طرا. دابا بقيتينا كنقلبوا فين نباركي. صافي باركينا حنايا غاديين نهزو ديك الكراريصه ديالنا، داكشي بحال ديال المغرب، تقضيه وجري عليا نجري عليك. صافي وحنايا داخلين، انت شتي الصف، ما بغيتش نصور الفوق، الصف شادين الناس باش يسكاني، كتسكاني la carte وكتدخلي. وهنايا كيبيعوا كلشي، انت انا صورت لكم الحوايج، كيبداو دائما بالاثمنه عاليين، ومن بعد كيبداو كتلقاي كما قال هذاك الهوته، كتشوفي الثمن رخص كتمشي كتاخدي الحوايج. بحال دابا هذا ال peignoir هذا كانوا دايرينو ب 18 وقيله دولار ولا 19 دولار، دابا ردوه ب9. صافي انا خديت واحد زوينين الشكيلات ديالهم. المهم كتبدلي بيهم وصافي، وفيهم خلاص les tailles، كتختاري la taille اللي جات معاك. وهنايا l'avantage انهم كتبدلي هنا، راه ماشي بحال المغرب كيبقى كتلقاي الورقة في الباب واقف. هنا انت البيجامات حتى هما الالوان والاشكال، كنت خديت منهم تقريبا كيحطوهم كل عام، خديت هاد الالوان كاملين سخونين وزوينين، حتى هما les tailles نيت، تاخدي la taille اللي بغيتي. الحوايج بزاف الاشكال الحوايج، حتى الوليدات الصغار تبارك الله داكشي غزال، يعني اشكال بزاف، يعني خصك غير تختاري الشكل اللي يعجبك وصافي. ها انت الوليدات الصغار حتى هما من كل اللوينات كيحمقوا. صافي كيف ما قلت لك هنايا تيردو، ماشي يعني ما عجبتكش الحاجة صافي كتجيبيها كترديها، ماشي بحال في المغرب كتبقاي واش يردها لي واش ما يردها ليش. المهم راكم عارفين ال système.